يلا تعال تعال. وين؟ تعال. يلا come with me. Why? I want to talk with you. ليش؟ Why? I want to talk with you. No. Few minutes. I want to talk. Yeah. Talk me Yes. in here. Like no. Not out. No. I tell you what you do. You go. You can come out. انت بدك تقول لي شو بدي اساوي؟ لا لا. انت بدك تقول لي شو بدي اساوي؟ انت بتعلمني شغلي؟ You speak English, no? انت بدك تعلمني شو شغلي؟ انت بتعلمني شو شغلي انت؟ انت ما بتعلمني شو شغلي، انت شغلك على جنودك مش علي. اوامرك على جنودك مش علي. Okay. لا لا مش هطلع معك برا، انا هون، انا هون مع الناس، انا مع الناس بدي اعمل مقابلات مع الناس، مش هطلع معك، مش هطلع معك، مش هطلع معك، مش هطلع معك. يا كابتن انا ايوه انا قلت له، انا قلت له يجي عشان يعمل معي مقابله. يا تعال تعال احكي احكي احكي، وقفك عندك واحكي، خليك. شو تساوي عندك هنا بالضبط؟ هنا بيت في نسوان وفي اولاد، في شباب طخوا جوا البيت رصاص حي. ايوه. في نسوان وفي بنات طخوا رصاص حي، بتحاموا في جوا البيوت. كله اوامره عليك انت، مش علي انا، اوامره عليك انت. ماشي. اعطيني الكادر صح، اعطيني الكادر صح. لم يستطيعوا ملاحقة الشبان واعتقالهم، فكان غضبهم على الأطفال والنساء والمواطنين الآمنين في بيوتهم. اعتدوا بالتكسير والتخريب والدمار هنا في البلدة. من بلدة سلواد شرق مدينة رام الله، علي دار علي، تلفزيون فلسطين.